تخيل انك اليوم تدفع 100 ريال عشان حبة تهدي الام الاسنان او اللثة، وبعد سنوات تدفع ملايين عشان علاج مضاعفات هذه الحبة. في مجتمعنا للاسف حبوب الانفيناك او الفولتين او ما يسموها حبوب الذوبان تحولت من علاج الى عادة يومية وخاصة مع القات، وهنا تبدأ المشكلة. يوقعك الصن على طول حبة ذوبان، تلتهب اللثة حبة ذوبان، بعضهم ما يطعموا القات إلا بحبة ذوبان، وبعض الناس يستخدموها يوميا ولشهور. لكن المشكلة أن الألم الذي يختفي مش معناه أن المشكلة اختفت. الأنفيناك يحتوي على مادة ديكلوفيناك، وهي من أقوى مضادات الالتهاب والمسكنات، ومع الاستخدام المتكرر قد تبدأ المشاكل الحقيقية. أولا مشكلة نزيف وقرحة المعدة، لأن الدواء يقلل المواد اللي تحمي بطانة المعدة من الأحماض. ثانيا إجهاد الكلى، خصوصا عند الأشخاص اللي يشربوا ماء قليل أثناء التخزينة أو عندهم مرض الضغط أو السكري. ثالثا ارتفاع ضغط الدم واحتباس السوائل. ورابعا وهي المعلومة الأهم واللي ما يعرفها كثير من الناس، أن الاستخدام المتكرر للديكلوفيناك ارتبط بزيادة خطر الجلطات القلبية والسكتات الدماغية مقارنة ببعض المسكنات الأخرى. وأهم المراجع اللي تحدثت عن هذا الموضوع برفقها لكم في أول تعليق. طيب الأخطر من هذا كله أن ألم الأسنان اللي تحاول إسكاته بالذوبان غالبا سببه تسوس أو التهاب يحتاج علاج عند طبيب الأسنان. ربما أنت ما تستخدم الذوبان، لكن متأكد أنك قد تعرف شخص يستخدمها بشكل شبه يومي. شارك الفيديو معه، فقد يحتاج هذه المعلومة أكثر منك. ودمتم سالمين، تابعني للمزيد عشان صحة حديد.